إخوة الإيمان، كم من أناس صاموا معنا رمضان الماضي، أكلوا فيه وشربوا ولبسوا الجديد وتنعموا، ثم حل بهم الأجل فداهمهم هادم اللذات وقاطع الشهوات، ففارقوا الأحباب وتوسدوا التراب، ونحن كذلك سائرون على الأثر. ولو سلم من الموت أحد لسلم منه سيد البشر، وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. فنسأل الله تعالى أن يبلغنا رمضان، فبلوغ شهر رمضان نعمة جليلة وفضل من الله تعالى عظيم. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان يبشر أصحابه فرحا بقدومه، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه: قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. رواه أحمد. نفرح برمضان لما فيه من أسباب الفوز بالجنان والنجاة من النيران. نفرح برمضان لأنه شهر مدارسة القرآن والتعلق به علما وعملا وتلاوة وتدبرا.